Bonjour à toutes et à tous chez Cuisine Mali. Aujourd'hui, mes amis, on va préparer un gâteau avec de lait concentré. Les ingrédients pour la recette, il me faut des biscuits, les boudoirs, ce sorte de biscuits ou n'importe quel biscuit que vous choisissez. Moi, j'ai choisi les boudoirs, lait concentré, un petit verre de lait normal, 4 morceaux de beurre. Il y a 10 grammes dans les morceaux, vermicelle de chocolat, à peu près 100 grammes des amandes mixées de cette façon, et vous prenez n'importe quel chocolat que vous souhaitez. Moi j'ai des chocolats à la maison, alors j'ai pris à peu près 100 grammes de chocolat comme ça, et j'ajoute aussi 100 grammes de chocolat au lait, et sucre et glace. Voilà tout ce qu'il faut pour préparer notre gâteau. مرحبا بكم اصحابي وحبايبي في كوجينة مليان. مش نحضروا جاتو ساهل برشا وما يطلبش برشا مكونات وما يطلبش برشا وقت، وفي ساعه نعملوه يحبوه كبار وصغار. شنو يلزمنا للجاتو هذايا؟ ناخذوا اللي يجي البسكوي اللي عندكم في الدار. انا خذيت النوع البسكوي هذايا ومتوفر بارتو وموجود وماهوش غالي بكل، واذا كنت تحبوا تاخذوا نوع اخر نتاع بسكوي تنجموا تاخذوا. خذيت الحليب النسلي ولا حليب كونسونطري كما نقولوا، كما احنا نسموه الحليب نسلي في تونس، ولا اللي كونسونطري. كيس حليب عادي صغير، 4 مرسوات نتاع زبده، والزبده فيها 10 غرام معناها 40 غرام، وفيرميسيل نتاع الشوكولا كيما تشوفوا الشوكولا هذيك مزينوا بها، و100 غرام ابوبخي نتاع لوز. نجموا تعوضوا كاكاويه ولا جرجان كيما تحبوا انتم، والشوكولا تاخذوا الشوكولا تحبوها انتم، ومستحسن هي راهي الشوكولا نوخ. ما انا مش متوفره عندي اليوم، مش حاضره بالشوكولا موجود عندي في الدار، والسكر غلاس. تبعوني تشوفوا روسيت تحفونه برشا، مطلبش برشا وقت ويحبوها الصغيرات. شوفوا ما بوات دو لي كونسونطري حضرها. هذا الحليب نتاعي، ناخذ الشوكولا نتاعي. je prends les 4 morceaux de beurre. C'est de beurre. ناخذ طبلات نتاع الشوكولا نتاعي، نقصها مرسوات، mon verre de lait، الشوكولا هذيك اللي عندي موجودة، et je le passe au micro-ondes jusqu'à c'est fondu. Après on va voir la suite. نحطها بان ماغي والا نحطها في الميكرووند نذوب الزبده نتاعي. ناخذ البسكوي نتاعي، نحط البسكوي ونقصو مرسوات صغار. je le coupe des petits morceaux. كما شفتوا البسكوي نتاعي قصيته بالطريقه هذه، مرسوات صغار. je le coupe des petits morceaux. نحط البسكوي اكوتي، ناخذ تو الشوكولا نتاعي ذوبتها، الشوكولا اللي فوندو je le mélange bien. نخلط بالكدا الشوكولا هذيك مع الحليب، كيس الحليب الصغير حتى تذوب لنا بالكدا. خلوها تذوب بالكدا. ونبدا نصب الحليب النسلي نتاعي بشويه. جو مي لي كونسونطري، نخلط بشويه دوسومون. كيما تشوفوا بالطريقه هذه. روسيت سهله برشا، ما تطلبش برشا وقت الحقيقه، خاصه كي نبدو مزروبين وعندنا ضيف على غفله. راهي روسيت تحفونه برشا وبنينه زاده.
كيما تشوفوا خلط كل شيء مع بعضه. توا ناخذ البول نتاعي ونصبه في البسكوي هذاك. نحط اللوز، جمي لي زاموند، فيرميسيل الشوكولا، ونخلط الكل مع بعض. نخلط بالكدا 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 باش البسكويت ياخذ غرضو من الخليط. نحضر البلاطو نتاعي توا. حضرت البلاطو، جو بريباري مون بلاطو اي جو لي مي دودون. يبقى لي من الحليب كونسونطري نزيدو شويه لي كونسونطري كيسكو ما ريست ان بتي بو غاسبي با. كيما تشوفوا نحطوه في الفريجيدير مده ساعه قبل ما نسربوه يبرد لنا، ومن بعد باش نقصوه. On va le mettre au frigidaire à peu près 1 heure, même plus si vous voulez. ناخذ الباسوار نتاعي باش نحط السكر غلاس. Je prépare le sucre glace pour décorer. Si on veut pas mettre, c'est pas une obligation. البلاطو نتاعنا تاع الجاتو نتاعنا حضر كيما تشوفوه، وعقد ما تخلوه في كونجيلاتور ولا في الفريجيدير راهو احسن. تخلوشو يعني يبس باش تنجموش تقصوه، وما في الكونجيلاتور خاصة وقت تحطوه ما تخلوشو يبس حتى باش تنجموا تقصوه كيما عندكم فيف، اما تنجموا في ساعه تحطوه في الكونجيلاتور. نبداو نقصوه كيما نحبوا احنا والفرن نحبوها احنا. نقص الجاتو نتاعي simple ou des morceaux comme vous voulez, des petits morceaux. Et de préférence, il faut le préparer la veille. Lorsqu'on a des invités, cette recette, on le prépare la veille, c'est mieux. Comme ça, on peut couper tranquillement. نجمو نحضروا قبل بليلة الروسيت نتاعتنا خير، تبدا جامدة في عقلها ونقصوها براحتنا كما تشوفوا بالطريقة هذه.
كما تشوفوا نجمو نقدموه بالطريقه دي. on peut le présenter de cette façon. je mets un peu de sucre, pas beaucoup, et je vous montre comment je le présente d'une autre façon. ناخذ الصحن باش نحضر فيه، ناخذ بورت بياس اذا كان متوفر عنا، اي طابع عندكم نحط بالطريقه دي. تبعوني تشوفوا كيفاش نحضر بطريقه سهله برشا وما تكلفش. ناخذ بشوي بشوي، بالمورسو بالمورسو بالمورسو. وبأي طابع عندكم تنجموا تزينوا، بأي طابع عندكم بالطريقه اللي تحبوا عليها انتوما تنجموا تزينوا avec n'importe quelle porte pièce ou comme vous voulez. نحي الطابع نتاعي شوي بشوي باش تكون الكعبه نتاعتنا مزيانه. نحط عليها السكر اذا كان نحب، إذا كان عندي كراميل نجم نحط. vous avez du caramel ou du chocolat. moi je vais mettre un peu de chocolat juste pour décorer. c'est un bon dessert en fait. إذا كان عندي أي زينة نحب نزين بها نحط كمية pistache. on va mettre un peu de pistache pour décorer tout simplement. vous pouvez mettre n'importe quelle décoration. c'est un gâteau très très simple, c'est très très bien, les enfants ils aiment beaucoup. Voilà mes amis, comme vous voyez notre gâteau il est prêt, il est magnifique. C'est un gâteau très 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 simple et très très bon aussi. J'espère que vous avez aimé ma façon de les préparer. N'hésitez pas à vous abonner à Cuisine Malia. Merci beaucoup et à bientôt. كما تشوفوا صحابي وحبيبي الجاتو نتاعنا ساهل برشا وما يطلبش برشا وقت ويحبوه كبار وصغار. ان شاء الله عجبتكم الريسيت وان شاء الله تجربوها في دياركم. ما تنساوش تمشيوا لباج كويزين ماليه وتحطوا جيم اذا كان عجبتكم لي زيدي ولو ريسيت نتاعي. تبقاو على خير وشهيه طيبه.